السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ودرس جديد دائما على قناتكم الاقتصادية، قناة ليكونوميست مغوكان. كما شفنا في الحصة الماضية شفنا الاناليز ديال البيلون فونكسيونيل، شفنا لا ديفينيسيون ديالو وشفنا لي برينسيبو غوتريتمون وشفنا ليكيليبر فينونسي. دونك هادو شفناها غير كوم اكسبليكاسيون او دي فورمول. دونك دابا في هاد لا سيونس ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا ان اكزامبل ولا ان اكزرسيس دابليكاسيون لهاد البيلون فونكسيونير وكيفاش كنديروا له لاناليز. دونك على بركه الله نبداو ليكزرسيس ديالنا اللي هو هذا. دونك هنا قال لك لو بيلون كونطابل دو لونتربريز ايمان او 31 12 2018 سو بريزونت كوم سوي. دونك عندنا البيلون ها هو في لو 31 12 2018 كما كتعرفوا. البيلون راه ديجا قريناه، عرفنا مناش كيتكون. دونك كما كتشوفوا هنا لي ماس ديالو اللي هما هادو عندك بعدا لا بارتي اكتيف ولا بارتي باسيف. عندك كما قلنا لاكتيف ايموبيليزي، لاكتيف سيركولون اي لا تريزوري اكتيف، هذه لا بارتي اكتيف ولا امبلوا. لا بارتي باسيف ولا بارتي ريسورس عندنا فينونسمون بيرمانونت، عندنا الباسيف سيركولون وعندنا لا تريزوري باسيف. كما كتشوفوا هنا عندنا ريزولتا هي بوزيتيف، دونك هي 420,000. عندنا توتال ديال لاكتيف خصو يكون كيتساوي توتال ديال الباسيف، راه كتعرفوا البرينسيپ ديال لا بارتي دوبل كما كتشوفوا هنا. دونك التوتال ديال لاكتيف اللي هو 3,970,000 مع الباسيف اللي هو 3,970,000. دونك كما كتعرفوا بالنسبه حنا هنا في لاناليز فينونسيير باش ندوزو للبيلون فونكسيونيل ضروري خصنا نديرو دي روتريتمون. لي روتريتمون كيداروا لي ماس ديال هاد البيلون. دونك نديرو الروتريتمون ديال بعدا قبل ما نسميتو ندوزو شوفوا شنو هما لي زانفورماسيون كومبليمونتير ديالنا. دونك هنا لونتربريز ايمان قالت لك اكي لو 1 4 2017 بار كريدي باي ان ماتيريال دو ترونسبور افيك لي كونديسيون سويفونت. دونك حنا عندنا البيلون هنا في لو 31 12 2018 مي في لو 1 4 2017 شرات واحد الماتيريال دو ترونسبور بار كريدي باي اللي هي لا فالور دوريجين ديالو هي 230,000 ولا ديري كونطرا هي 5 ans ولا مورتيسمون كونستون. Donc, l'écart de conversion active concerne l'augmentation des dettes de financement. Donc, l'écart qui est l'augmentation des dettes de financement. Donc, le travail à faire, l'exercice de trois questions. Il y a présenter le tableau de retraitement. باش ندوزو البيلون فونكسيونيل دارون نديرو retraitement les masses du bilan. Donc, deuxième question, présenter le bilan fonctionnel. Troisième question, calculer et commenter donc les indicateurs de l'équilibre financier. Donc, نشوفوا هاد les indicateurs ديال l'équilibre financier. هي فاش كنديروا كما قلنا هي l'analyse ديال البيلون. دونك كنكالكوليو les indicateurs. دونك ندوزو لا كوريكسيون. قلنا ضروري باش ندوزو للبيلون فونكسيونيل خصنا نديرو لي روتريتمون ديال لي ماس دو بيلون. الطابلو ديالنا دي روتريتمون كيدار على هاد الشكل هذا. كنطراسيو هاد الطابلو هذا كنديرو لي زيليمون اللي هما هادو وهنا كنديرو لاكتيف ايموبيليزي يعني لي ماس ديال البيلون. عندك لاكتيف ايموبيليزي، لاكتيف سيركولون، تريزوري اكتيف، لي كابيتو بروبر، لي ديت دو فينونسمون يعني الفينونسمون بيرمانونت. هنا كنقسموها على جوج، كنقسمو لي كابيتو بروبر بوحدهم ولي ديت دو فينونسمون بوحدهم. هاد الباسيف سيركولون ولا تريزوري باسيف كنحطو لي طوطو كما كتعرفوا. كما قلنا هاد لي طوطو كونطابل كيكون هما لي طوطو بروت، لي طوطو ولا لي مونطون بروت ديال البيلون. يعني ما كنشدوش النت مي كنخدموا بالبروت، يعني لي طوطو ديال لي ماس ديال البيلون ولكن بروت ماشي النت. دونك كما قلنا حنا في الكور باش كنديروا الروتريتمون شنو كنديروا؟ نبداو بلاكتيف ايموبيليزي. لاكتيف ايموبيليزي قلنا كنشدوا التوتال ديال لاكتيف ايموبيليزي اون بروت اللي هي هذه 2,140,000 وكن نروترونشيو كنقصوا لا فالور دونطري ديال لي بريم دو رومبورسمون دي زوبليغاسيون. دونك لي بريم دو رومبورسمون ها هي كنروترونشيوها كنقصوها. ثاني حاجه كنزيدوا لا فالور دوريجين ديال لي زيموبيليزاسيون كريدي باي. دونك حنا درنا الكريدي باي ديال واحد ماتيريال ترونسبور لا فالور دوريجين ديالو هي 200,000. دونك ها هي كنزيدوها كنطبقوا غير القاعده ديال الكور اللي قرينا. دونك و تروازيامون كنكوريجيو لي زيكار دو كونفيرسيون اكتيف يعني كنكوريجيوها كنردوها لا فالور نت ديالها. دونك ها هو لي كار دو كونفيرسيون ها هي كنكوريجيوها وكنحيدوها من هنا. دونك كنقصوها. دونك بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي اوكان شونجمون، لاكتيف هي سيركيلون اوكان شونجمون ما كاين حتى شي شونجمون هنايا، معنا لا ايكار دو كونفيرسيون لا والو. بالنسبه
لا تريزور اكتيف حتى هي اوكان شونجمون. مي لي كابيتال بروبر شنو كنديروا ليها؟ كنا كنزيدوا توتال ديال لي زامورتيسمون اي بروفيزيون. دونك كنشدوا لا فالور بروت ديال لي كابيتال بروبر هي، وكنزيدوا توتال لي زامورتيسمون اي لي بروفيزيون. ها هي التوتال ديال لي زامورتيسمون اي لي بروفيزيون اللي عندنا في البينون. ثاني حاجه كنزيدوا لامورتيسمون ديال داك لي زيموبيليزاسيون اون كريدي باي. حنا الماتيريال اللي خدينا اون كريدي باي هو الماتيريال ترونسبور 200,000، وقلنا لامورتيسمون عنده كونستون. دونك لا فالور ديال لامورتيسمون بويسكو عنده لامورتيسمون على 5 كون، دونك هي 20% من الماتيريال ترونسبور اللي هو 200,000، دونك هي 70,000. دونك هذه هي لامورتيسمون ديال هذا الماتيريال ترونسبور بالنسبه لهذا العام ديال 2018. دونك هادشي اللي عندنا بالنسبه للكابيتال بروبر. بالنسبه دابا ندوزو لي ديت دو فينونسمون. لي ديت دو فينونسمون كنشدو لا فالور توتال اللي هي بروت ها هي، وشنو قلنا؟ كنروترونشيو لا فالور بروت ديال لي بريم دو رومبورسمون ديال هذيك لي زوبليغاسيون. ها هي كنحيدوها داك لا بريم دو رومبورسمون ديال لي زوبليغاسيون. شنو اخر؟ كنزيدو لا فالور نيت كونطابل لي زيموبيليزاسيون ديال الكريدي باي. حنا لامورتيسمون لا فالور دوريجين هي 200,000، لامورتيسمون ديالها هي 70,000، وحنا كنعرفوا لا فالور نيت دامورتيسمون هي لا فالور دوريجين موال الكيميل دامورتيسمون. الكيميل دامورتيسمون هنا هو 70,000، دونك لا فالور نيت دامورتيسمون هي 130,000. وبطبيعه الحال هنا كنكوريجيو قال لك لي زيكار دو كونفرسيون اللي هي هذه كنحيدوها اللي هي عندنا 4000. بالنسبه للباسيف سيركيلو ما كاين حتى شونجمون، تريزوري باسيف ما كاين حتى شونجمون. دونك كنعاودو كنجمعو لي توتو ديال هاد لي ماس هادو، ولكن توتال فونكسيونيل. ها هو توتال فونكسيونيل، هنا توتال كونطابل بروت، هنا توتال فونكسيونيل. كنعاودو نديرو لي توتو جداد. دونك هادو دي زيكسبليكاسيون اللي هنايا باش كيفاش حسبنا الفالور دامورتيسمون، كيفاش حسبنا لامورتيسمون. دونك دابا ندوزو للدوزيام كيسيون اللي هي البيلون فونكسيونيل. كنسميوه كوندونسي. كوندونسي سافو يعني مركز، يعني كنشدو غير هاد لي كلاس هادو. دونك لاكتيف ايموبيليزي هاد التوتال ديالها، لاكتيف سيركيلون اور تريزوري هو هذا. دونك هادشي كنجيبوه من الطابلو دو روتريتمون. تريزوري اكتيف ها هي التوتال ديالها، فينونسمون بيرمانونت هاد التوتال ديالها، الباسيف سيركيلون اور تريزوري هاد التوتال ديالها، والباسيف تريزوري باسيف هاد التوتال ديالها. ديما دونك كان البرانسيپ ديال لابارتي دوبل كيخصنا نلقاو التوتال ديال لاكتيف يكون كيساوي التوتال ديال الباسيف. اي واحد الرومارك هنا، كيما قلنا لو بيلون فونكسيونيل ايطابلي اون فالور بروت اي افون ريبارتيسيون دي ريزولتا. الريزولتا راك شفتوها مازال كيما وريتها لكم قبيله بوزيتيف. و لي فالور اللي خدينا هنايا خديناهم دي فالور بروت، ما خديناش لي فالور نت. دونك ندوزو لا تروازيام كيسيون اللي هي نكالكوليو فيها لي زانديكاتور دو ليكيليبر فينونسيير. شنو هما لي زانديكاتور اللي شفنا حنا في الكور؟ هما الفون دو رولمون فونكسيونيل، بوزوان دو فينونسمون جلوبال، و لا تريزوري نت. دونك حنا هنا كنتراسيو الطابلو ديالنا بحال الطابلو ديال الطابلو دو فينونسمون. دونك كنشدو التوتال ديال الفينونسمون بيرمانونت، دونك اللي هو ها هو 3,469,200، وكنقصو منه لاكتيف ايموبيليزي اللي هو 2,333,000. دونك هادو لي ريسورس ستابل، وهادو لي زومبلوا ستابل. دونك الفون دو رولمون فونكسيونيل هي لا ديفيرونس اللي هي عندنا هنا بوزيتيف بشحال 1,135,950. دونك دابا نجيو نكالكوليو البوزوان دو فينونسمون جلوبال. البوزوان دو فينونسمون جلوبال كيفاش كنكالكوليوها؟ هي لاكتيف سيركيلون اور تريزوري موان الباسيف سيركيلون اور تريزوري. دونك اللي هي هنا حتى هي كتخرج لنا هنا حتى هي بوزيتيف. دونك عندنا بوزوان دو فينونسمون، عندنا ان بوزوان دو فينونسمون بالنسبه للاكسبلوطاسيون ولا بالنسبه لاكتيف، بالنسبه كما قلنا بالنسبه للاكسبلوطاسيون. دونك لا تريزوري نت شنو كتساوي؟ اما الفون دو رولمون فونكسيونيل ناقص البوزوان دو فينونسمون جلوبال، واما لا تريزوري اكتيف موان لا تريزوري باسيف. دونك حتى هي كتخرج لنا بوزيتيف هنا. ها هي دونك هي 638,100. دونك عندنا واحد لا ليكيديتي، يعني عندنا واحد السيوله. دونك كيفاش نانتربريتيو هادشي هذا؟ دونك كيفاش نانتربريتيو هادشي هذا؟ كما كنشوفوا هنا لو بوزوان دو فينونسمون جلوبال بوتيتر ساندي اون دو كومبوزونت، يعني نقدروا نديروها اون دو كومبوزونت، نقدروا نحسبوها يعني اما اكسبلوطاسيون واما اور اكسبلوطاسيون. بالنسبه للاكسبلوطاسيون كنشدو غير المسائل اللي كتعلق بالاكسبلوطاسيون بحال لي ستوك بحال لي كريونس، هادشي بالنسبه للاكتيف، وكان لي فورنيسور بالنسبه للباسيف. دونك كنشدو لي كونط ديال لي اكسبلوطاسيون هما ستوك بلس لي كريونس، هذا كيشكل لنا لاكتيف سيركولون.
وبالنسبه للباسيف سيركولون عندنا غير الفورنيسور، عندنا فيها غير لي فورنيسور. دونك هنا لا ديفيرونس ما بين هذا الشيء هذا هو 446750. دابا نشدو الكومبوزون الثاني اللي هو لاكتيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون. دونك كنحيدو هاد لي ستوك، كنحيدو هاد لي كريونس. شنو كيبقى لنا؟ كيبقى لنا غير لي تيتر اي فالور دو بلاسمون. وبالنسبه للباسيف سيركولون اور اكسبلوطاسيون كتبقى لنا فيه غير ليطا اللي هي 62800. دونك التوتال ولا لا ديفيرونس ما بيناتهم، ما بين هذا سميتو هاد لور اكسبلوطاسيون ما بين لاكتيف سيركولون والباسيف سيركولون هي 51000 و 100000. دونك البوزوان دو فينونسمون جلوبال شنو غيساوي؟ هو البوزوان دو فينونسمون ديكسبلوطاسيون بلس البوزوان دو فينونسمون اور اكسبلوطاسيون. دونك هي شحال؟ هي 497850. دونك هي هذه اللي لقينا هنايا. دونك هنا عندنا البوزوان دو فينونسمون جلوبال. غير كيفاش حسبناها؟ نقدروا نحسبوها بالطريقه اللي معروفه اللي هي لاكتيف سيركولون او تريزوري ناقص الباسيف سيركولون او تريزوري، ولا نقدروا نقسموها لجوج، يعني ندخلوا ليكسبلوطاسيون بوحدو والاور اكسبلوطاسيون بوحدو ونجمعوهم بجوج، هي فاش كنلقاو التوتال ديال هذا البوزوان دو فينونسمون جلوبال. دونك دابا غنمشيو انتربريتيو هاد الشيء، هاد الشيء اللي حسبنا دابا. دونك شنو كيدير على هاد الشيء هذا؟ كما كتشوفوا هنا عندنا لونتربريز قال لك ديسبوز دان ليكيليبر فينونسي، عندها واحد ليكيليبر فينونسي. علاش؟ شنو اللي كيفسر ان هاد لونتربريز هادي عندها واحد ليكيليبر فينونسي، واحد التوازن مالي؟ علاش؟ هاد الشيء اللي كيفسر هاد ليكيليبر فينونسي هو عندها ان فون دو رولمون فونكسيونيل لي بوزيتيف، هو هذاك اللي لقينا داك 1,135,950، يعني هذيك بوزيتيف، يعني عندنا فينونسمون بيرمونون اكثر من لاكتيف ايموبيليزي. دونك سيتادير شنو هو؟ ان لي ريسورس ستابل كيفينونسيونا توتالمون لي زومبلوا ستابل وكيشيط الخير، وهو ان فينونسمون بيرمونون عندنا 3,400,000 ولاكتيف ايموبيليزي لا عندنا فيها 2,300,000. دونك الفينونسمون بيرمونون قادره انها تمول لنا كاع لي زومبلوا ستابل ديالنا اللي هما لاكتيف ايموبيليزي وشيط الخير. دونك سو فون دو رولمون هو هذا الفون دو رولمون، هو داك الشيطه، هو هذاك الزايد. هاد سو فون دو رولمون فونكسيونيل يعني كوفر لا توتاليتي ديال البوزوان دو فينونسمون جلوبال. البوزوان دو فينونسمون جلوبال اللي عندنا هي شحال؟ هي يلاه 497,000. دونك الفون دو رولمون عندنا تبارك الله زايد على تقريبا بالنص على هاد البوزوان دو فينونسمون جلوبال. دونك يقدر يمول لنا حتى البوزوان دو فينونسمون جلوبال. دونك كيفينونسي لنا لي ريسورس لي زومبلوا ستابل، وتيكفي انه يغطي لنا لا توتاليتي ديال البوزوان دو فينونسمون جلوبال ديال ليكسبلوطاسيون ديال الشركه ديالنا. دونك هذا شنو كيدير؟ شنو كيعطينا اننا نديجاجيو دي ليكيديتي، يعني عندنا واحد السيوله اللي مهمه. دونك سي اون سيتوياسيون لي فافورابل. علاش؟ لان عندنا لا ليكيديتي وعندنا l'équilibre financier. Mais شنو خاص يدار؟ مي l'entreprise doit investir cet excédent de trésorerie pour éviter le sous-emploi des capitaux. يعني بويسكو عندها الفلوس زايدين والفلوس بزايد، دونك ما خصهاش، دونك خصها تستغل هاد ليكسيدون هذا، هاد الزياده اللي عندها في هاد الفلوس خصها تستغلها في ديزانفستيسمون باش ما يكونش عندها لو سوزومبلوا ديال لي كابيتو، تكون عندها غير لي كابيتو محطوطين وهي ما خداماش بها. دونك هادشي باش ينصحوا دونك هاد لا سوسيتي هادي. دونك حتى لهنا سالينا هاد ليكزيرسيس دابليكاسيون ديالنا ديال الاناليز دو بيلون فونكسيونيل. دونك في لا بروشين سيونس ان شاء الله غادي نحاولوا نديرو لو بيلون فينونسيير. دونك غادي نشوفوا البيلون ولا لابروش الثانيه في الاناليز ديال البيلون اللي هي البيلون لابروش فينونسيير. دونك شكرا على التتبع ديالكم والسلام عليكم.